مساء الخير، مساء المحبة. شلونكم متابعين؟ شخباركم؟ عساكم ان شاء الله تكونون بخير. طبعا عذروني على صوتي لان كنت شوي فلاونزة. رحنا لهذا المكان، راح تشوفون، واللي يعرف المكان ويندله راح يعرف انا وين رايحة. راح اخذكم المكان بالسنة مرة ينفتح، والعام ما قدرنا نروح لان كان الفيروس، وهالسنة رحت انا وصديقتي. ان شاء الله راح تستمتعون وياي بالفيديو. طبعا اعذروني اذا كان الفيديو قطعته، لان ما شاء الله كان المكان كلش مزدحم ويا دوب قدرت اصور. تدرون يعني ناس وتقاليد، فصعبة انه انا اصور الناس، خاصة يعني من دون علمهم شوية صعبة. اخذتكم وياي المعرض البصرة الدولي اللي هو ينفتح بالسنة مرة، كل سنة يعني جاية ناس من جميع بلدان العالم. هالسنة بس دولة مصر الحبيبة كانت مشاركة. إن شاء الله تستمتعون بالفيديو وياي. سبع بهارات كلها حركات. تعالى يا طيبة اتفضلي. ايه الحلاوة دي؟ ايه الحلاوة دي؟ طبعا هنا وصلنا للكيك، قلنا خلي نجرب الكيك مالهم. اخذنا هذا العلب الصغار، كانت قيمتها 1500. وطبعا هذا المسواق، انا وصديقتي بيه ناخذ ونجمعه، ومن نرجع للبيت نقسمه. ورجعنا للبيت والكيك اكلناه بالسيارة. كان يوم كلش حلو والله، اتونست وياها. وطبعا رجعنا للبيت تعبانين، خلينا المسواق قعدنا نقسمه. وهذا الجزدان انا اخذته، حلو يتعلق بالكتف، ب3000. واخذت ميداليتين، ميدالية واحدة هذه كتب، يعني هي كتبت عليها ما كان مكتوب عليها، اولادي حياتي. طبعا هاي ب5000، برا احصلها باغلى يعني، بس يعني اليوم اخذتها اقل. وهذا هم كتبت عليها اسم زوجي، همين حلوة حبيتها. هذه بدون زنجيل يعني، اخذتها لوحدها ب2000. وهذا المسواق طبعا كلش مناسب، يعني كلش كلش مناسب، مو مثل اسعار المحلات ولا اسعار السوق. هذا كريم مرطب للايدين. وطبعا هذا الحظ يا نصيب، جربتها، سحبت هاي السحبة، طلع لي سوار للأولاد، يعني سوار ولادي. وقعدنا نتعشى أنا وصديقتي هذا العشاء. طبعا هي قلت البوتيت، العفو الفلافل، أنا وياها قلينا، وأنا كملت المقابلات وهي غسلت المواعين. نلتقيكم بفيديو جديد، مع السلامة.